بعلمائها الذين حرروها من المستعمر الحديث الفرنسي والبريطاني والإيطالي. الحمد لله على أن الله أكرمنا بالعلماء. وأنا أقول لكم الدور ما زال ينتظركم في فلسطين. أعلم أن فلسطين حاضرة، أجالسكم وأسمعكم وأعرف خطاباتكم ومواقفكم، لكن اليوم ما يجري على أرض فلسطين وفي بيت المقدس وما يجري في المسجد الأقصى أمر جلل يستحق نهضة كبرى ووثبة كبرى من علماء الأمة. شعبنا وأمتنا تنتظركم، أنتم المحرضون. يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين، عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. الشيخ عبد الله عزام المجاهد عالم الشريعة الشهيد الدكتور عبد الله عزام هو فلسطيني، لكن روحه روح الأمة، روح الدين، روح الإسلام، نهض بقضية أفغانستان وجاب بها العالم الإسلامي وذهب شرقا وغربا يبشر بالقضية ويدعو لها ويحرض من أجلها حتى باتت قضية الأمة الحاضرة في وجدانهم وفي سلوكهم. وهب المجاهدون لنصرة الشعب الأفغاني وكان له ما أراد من حرية وتحرر. واليوم فلسطين تنتظركم، القدس تنتظركم، الأقصى ينتظركم. نعم، أهل فلسطين يحيطون القدس والأقصى إحاطة السواري بالمعصم. نحن حلقة الأولى، خندق أول في الدفاع عن فلسطين وعن مسر النبي صلى الله عليه وسلم ومعراجه إلى السماء. قبلة المسلمين الأولى الأرض المقدسة المباركة، أرض النبوات، أرض المرسلين، أرض المحشر والمنشر، قلب الأمة النابض، مسرح تدمير الغزوات المعادية للأمة. هذه فلسطين أيها الأحبة. فاليوم نهيب بعلماء الأمة. Bugün Filistin ve Kudüs sizleri bekliyor. Aksa bugün sizleri bekliyor. Evet. Filistinliler Kudüs sizi bekliyor. Şu an Kudüs ve Filistin işgalcilerin işgali altında. Ve bizler Filistin'i savunmada halkların ilk zincirini kalkalıyız. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin miracı olan bu mübarek topraklar şu an işgal altında. Resuller şehri olan, mahşer meydanı olan bu meydan şu an işgal altında. Ümmetin tüm mal varlıkları, ümmetin tüm değerleri şu an ayaklar altında alınmakta. Bugün biz siz değerli alimlerimizle وقبلها في عام 21 وانتصرت المقاومة في سيف القدس بفضل الله. العدو يريد أن يحسم معركة الأقصى عبر خطوات مدروسة بالاقتحامات المتكررة وتعويد العالم عليها تمهيدا لذبح القرابين واستورد البقرات من أمريكا. وهم يعتقدون أن هذه الخطوة الأولى لتقسيم الأقصى وهدمه وبناء الهيكل المزروع على أنقاضه. فالله الله بالأقصى والقدس. الأقصى أمانة الله بين أيدينا، هي ميراث محمد صلى الله عليه وسلم حيث أما الأنبياء والمرسلين في رحلة الإسراء والمعراج. هي وديعة عمر بن الخطاب الفاروق رضي الله عنه ووديعة صلاح الدين الأيوبي الذي انطلق من دياركم المباركة. هذه القدس والأقصى تنتظر من يكرر هذا الإرث العظيم، من يكرر ما فعله عمر وفعله صلاح الدين وفعله المسلمون عبر التاريخ. فأرجو منكم أيها الأحبة، اليوم أعتقد أن أعظم رسالة نوصلها إلى قادة الصهاينة في الكيان الصهيوني هي أنكم لعبتم بالنار واستفززتم الأمة، فهذه النار التي لعبتم بها ستكتمون بها
حين تهب قوافل الأمة لتنخرط في معركة فلسطين. الرد الحقيقي على جرائم الكيان الصهيوني هو أن تصدر فتاوى من علماء الأمة الأجلاء بوجوب القتال على أرض فلسطين إنقاذا للقدس والأقصى وتحريرها. نعم، للقدس وللأقصى رب يحميه. Evet, şu an Kudüs'te ve Aksa'da, Aksa tehlike altında. Mescid-i Aksa ve Kubbet-i Sahra şu an tehlikeli bir durumda. Her gün işgale ve baskına maruz kalıyor. Ve bizler direniş ümmetiyiz. Bu topraklar bu ümmete aittir. Kesinlikle biz bu işgal karşısında eğilmeyeceğiz. أما من يضع السيف في وجهنا فنحن ننتشق كل سلاح لنرده عن ديارنا وعن مقدساتنا. فيا أحبابي، هذه رسالتي لكم في هذه اللحظات الحاسمة، وإن شاء الله التاريخ يعيد نفسه. فهذه الأمة تستعد تلك الصفحات القصة مع تاريخا مجيدا ترضي الناس ويرضي الأمة ويرضي فكرنا ويجعل تاريخ مفطرا عبر هذه العنوان الذي الصحوة كلمات مختلفة. نعم، المباركة قرابة 4 بفضل الله تعالى. أريد أن أحافظ عليها. أنا أشدد على 3 أشياء. الشيء الأول المحافظة على رشد هذه الصحوة وعلى وسطيتها واعتدالها بعد القلوب، بعد التفرق، عند التشتت، عند أيضا عن التساهل والتمييز. نريد صحوة راشدة روح والوعي الوعي كما قال سيدنا عمر: لست الخب بل الخب يدعني. نحن في زمن يعيش فيه احمد لا تامرون عليه ولنا بالليل والنهار. هذه المتحدثات الله تعالى معنا هذه هي التأهيلية، هذا الحضور القوي، أن نمتلك أوراق القوة الناعمة، أن نكون بما يكافئ العصر. هذا جبر لا يحترم الضعفاء بل يحترم الأقوياء، يحترم الفاعلين. نريد أن نعيش عصرنا بأدواته بكل إمكاناته ومقدراته لنحمي الإسلام ونجدد فكره كما فعل العلماء الأسلام من قبلنا، ونحمي أرض الإسلام ونطهرها من رزق المعتدين، خاصة قضية المسلمين الأولى قضية فلسطين. أما قضايا الأمة فهي على الرأس والعين في قلبنا يا أمتنا العظيمة. همومكم همومنا، معاناتكم معاناتنا. Ey değerli ümmetimiz, sizin derdiniz bizim derdimiz.
Sizler bize yardım ediyorsunuz, bizler de size yardım ediyoruz. Allah Azze ve Celle bizleri kardeş olarak kırdı ve kalplerimizi birleştirdi. Allah Azze ve Celle'den sonra bizler sizlere yaslanmışız. Sizler bizim için en büyük destekçisiniz. Değerli kardeşlerim, Rabbim sizlerden razı olsun. حفظ الله فيها التي تجلس على ارضها هذه تركيا الناهضه وندعوها الى المزيد من خطوات الانتصار لقضايا الامه وخاصه قضيه فلسطين خاصه في ظل ما يفعله المجرم نتنياهو في القدس والاقصى. اما المقاومه الفلسطينيه فامسي وتعتبر الظن لكنها لا تستغني عنكم. ليس إنسان تعمل شراكة في طريق المقاومة. هذه الأرض أرضنا جميعا ومقدساتها مقدساتنا جميعا. بارك الله ورعاكم والسلام عليكم.